اليوم شنو اللي دفعك انت تبيع اطفالك او اولادك؟ والله دفعني ابيع اطفالي، ويعني بهالمأساة هاي اني اول شيء معوق حرب. يعني لا راتب عندي، لا بيت، لا سكن، يعني عندي 5 جهال، عندي هالاطفال 2، قلت ابيعهم حتى لو على 150 ألف. لا اله الا الله. 150 ألف ابيعهم في سبيل يعني اعيش. اثنينهم 150 ألف؟ كل واحدة على 150. مستحيل. يعني كل واحدة على 150 ألف في سبيل أعيش إخوانهم الآخرين، لأن أنا ما عندي، أنا معوق حرب، والناس تعطيني، والله الناس يعني تعطيني، البيت إيجار، لا راتب لا شيء، لا يعني وين أروح؟ قل لي وين أنطي وجهي؟ ما حد يساعدني، ما حد ينطيني، لا. وين دكتور؟ أنا ما دافع عن المسؤولين ولا لي علاقة بالمسؤولين، أنا رجال حقاني وأرفض كل هاي الممارسات اللي يمارسوها المسؤولين، سرقوا أموالهم، أخذوا أموالهم طلعوها برا وما زالوا يمارسون السرقة. أنا لن أدافع عن هؤلاء الناس، لن أدافع لن أدافع عن أي مسؤول سرق أموالهم، وأني لن أكون مصد لهم أبدا. يعني تدافع عن المسؤولين قصدك؟ يعني دا أكون في موقف، لا أنا لا أكون في موقف وكأني أدافع عن سلطة معينة مارست فشي معين بحق هؤلاء الناس، أنا ما أكون بهذا الموقف أبدا. بالعكس أنت اليوم موجود، بالعكس حتى تنقذهم، احنا جايبك حتى تنقذهم. أنا ما أقدر أنقذهم، الناس اللي بيديهم الفلوس باقوها، باقوا فلوسهم ومصرين على أن يبوقوها، أنا ما أقدر كل شيء أقدم لهم، يألمني هذا الشيء وأشعر بالخزي والعار. طيب ليش باقي في مكانك اذا يؤلمك هذا الشيء دكتور؟ شو وين اخو وين مكاني؟ مكانك اليوم انت مو رئيس الهيئة الرعاية لذوي الاحتياجات الخاصة؟ حبيبي اني رئيس هيئة ذوي الاعاقة. تمام. اني يقدموا لي ناس معوقين يروحون لجنة طبية، هذا الرجال دا يعاني كل لحظة بلحظته. هذا دا يتالم، هو معوق دا يتالم، هذا الرجال اذا يمر بالنظام مالتي بعد سنة ما يحصل على حقه. لا اله الا الله. اذا انا دا اقول لك اياه، هذا الرجال محتاج واحد يقول له تفضل اخذ روح عيش، وهم انطوهم لوزارة الهجرة والمهجرين فلوس، قالوا لهم انطوهم، اخذوا الفلوس بجومهم وانهزموا. لا اله الا الله. ما عندي استعداد يعني ادافع عن فلان وعلان. كمل الحلقة وياي وخلينا نحكي هذا الكلام؟ لا ما اقدر احكي اني هذا الكلام، ما اقدر. هذا راد له ناس قوة جبارة تغير الوضع. الوضع سيء الى درجه يعني واحد يقول لي انا عندي تريليون ناطيتني الدولة حتى اصرفها على النازحين وعلى كذا، ما تعطيها، ايش تنتظر؟ ايش تنتظر؟ ومنين جاب هاي الفلوس؟ هي الدولة ناطت اياه. يريد يعينوهم؟ يريد يذبحهم على مسطرة، هذا هيجي وذاك هيجي حتى ينطي الفلوس، انطي الفلوس ده يقول لك انا تعبان. وما يقدرون يعينوهم؟ ليش ما يقدرون؟ يقدرون يعينوهم. اليوم بس اريد افهم، اليوم وزارة العمل ما تقدر تعين الفقراء؟ لا هاي مو وزارة العمل. هاي منو لعد؟ هاي مأساة الهجرة والمهاجرين، عندها تريليون دينار. بلد دا يحترق ودا ينباق وكل واحد دا ينهش بلحمه. لا اله الا الله، لك الله يا الفقير. لك الله يا الفقير. لكم الله. شيل عيني هاي. لكم الله، لكم الله. هذا الموقف يعني مؤلم بالنسبة لي، يعني ما اقدر اتحمله اخي، ما اقدر اتحمل هذا الشيء. اقعد اباوع عليهم شلون يصير هذا الشيء؟ لا تريد انت تصير بيها جلطة يلا. يعني طبيب اطفال، انا اشتغل الاطفال المعوقين، يجي يقول ما عندي فلوس اشتغل له مجانا. اذا دعتك قدرتك على ظلم الناس فذكر قدرة الله عليك. بس اذا اليوم انت بمكان المسؤولية ومسؤول وقدرتك خلتك انه تظلم الناس فتذكر الله سبحانه وتعالى. بس هيك لك اياها.